السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير اهالي شبرا الخيمة، رمضان كريم علينا وعليكم. اتعودنا في المبادرة اللي احنا فيها ان احنا بننزل محلات شبرا ونلف فيها ونجيب لكم افضل العروض والاسعار. المكان بتاع النهارده هو مكان مشهور جدا في شبرا الخيمة، يمكن حضرتك وانت ماشي كده في الشارع الجديد لازم بتقابله، هو باب البحر. يا ترى باب البحر هيقدم لنا ايه النهارده؟ يا ترى ايه الجائزة بتاعت باب البحر؟ اللي هنشوف النهارده في الريفيو بتاعنا. معانا بقى دلوقتي استاذ عصام المسؤول عن المكان، هيعرفنا المكان واحده واحده كده وبالتفصيل. ازيك يا استاذ عصام؟ عامل ايه؟ كل عام وانت طيب يا باشا، رمضان كريم. انا عايزك اول حاجه تقول لي باب البحر بيبيع ايه بالظبط؟ كل مستلزمات الحلويات، كل مستلزمات الحلويات هتلاقيها عندنا. كل حاجه كل حاجه والادوات وكل حاجه بتاعت المصر، اي حاجه تخص مستلزمات الحلويات هتلاقيها عندنا في المحل. حاليا احنا في موسم رمضان، بتقدموا طبعا يميش رمضان. كل حاجه تحت اليمين. عايزك بقى تقول لي كده واحده واحده ايه اللي الانواع اللي عندك موجوده واسعارها وكل حاجه. تحب نبدا بايه؟ حضرتك عاوز كسرات بقى، كركديه. ماشي، ناخدها من الاول كده واحنا ماشيين. دي كركديه عادي، كيلو ب 40 جنيه. دي بقى المكسرات كلها جنبك برضه. الكركديه ده اول حاجه مصري؟ ده كركديه، ده سوداني. كركديه سوداني مش مصري، لا هو اسمه كركديه سوداني. تمام، بيبقى الجوده بتاعته كويسه طبعا. يعني المفروض ده افضل حاجه حاليا. لا في كركديه لوزه بس هو دلوقتي خلصان. تمام، بيبقى كام ثمنه؟ جميل. ده افضل حاجه في السوق. انما ده اللي هو الشعب قبل منه ب 40 تمام. هو حلو برضه زي الفل. تمام، الناس كلها بتيجي تاخد مننا الكركديه. تمام. عندك بقى البندق البندق، قول لي البندق بقى سعره كام؟ 90 جنيه. 90. ده بندق حصى. تمام. الجوده زي الفل. بص، في ناس بتشتكي في محلات ان هي الحاجه بتبقى متخزنه، عشان انت عارف السنه اللي فاتت كان كورونا، في ناس كتير خزنت وباعت السنه دي. كل حاجتنا بتيجي يعني احنا ما بنشتغلش في اليميش الا في الموسم بتاع رمضان. تمام. فكل المكسرات اللي هي اللي بحصى دي بتلاقيها في اول رمضان عندنا. تمام. انما المكسرات الباقيه طول السنه عندنا، بس ما عندناش حاجه بتبقى متخزنه. يعني ده شغل السنه دي لسه جاي. طيب. حاجه اصلا ما بتلحقش تقعد، الحمد لله رب الحمد لله. ده لوز حصى برضه، كيلو بتاعه 70 جنيه. 70 برضه زي الفل. يعني كل الناس بتيجي تاخد مننا هي في شبرا الخيمه وبره شبرا الخيمه كمان. يعني الناس بتيجي لنا اصلا على اليميش مخصوص. تمام. عين الجمل سعره كام؟ 90. بعد كده عندنا ايه؟ جوز هند خشن، جوز 68 جنيه. 68. تمام. جوز هند ناعم برضه ب 68. لا انت فرق لي يعني الناعم والخشن. ايه استخدام ده وايه استخدام ده؟ او ليه الناس بتحب تغير؟ هو نفس كل حاجه، بس في ناس بتحب الحبايه الخشنه. يعني قصدي مثلا ممكن حاجه منهم بتحط على الصوبيا مثلا فتاخد الناعم مثلا. لا الصوبيا الصوبيا ما بتحطهاش جوز هند بس عادي، ممكن عايز يحط لها اي حاجه بيحط لها عادي، مش هيفرق ده او ده. لا تمام. بس هو جوز الهند عموما ده بيتعمل بقى عشان الحلويات والحاجات دي. تمام. في ناس بتحب الحبايه الخشنه وفي ناس بتحب الحبايه الناعمه على حسب ما هو بيحب. تمام. بعد كده تمام. ده جوز هند ضفر شرايح. ده شرايح. ده بيبقاش موجود في اماكن كتير، يعني انت لا نادرا لما بتلاقيه. عندها جوز هند ضفر، بتلاقي معروف الشعبي اللي هو ده الخشن الناعم. انما جوز هند الضفر ده مش هتلاقيه. ده بيبقى جديد. يعني ده نقول حصر الباب البحر. شبرا الخير. اكيد. خش على السوداني بتاع حلويات. تمام. كيلو بتاعه ب 40 جنيه. ب 40. انا شايف حاجه نظيفه ما شاء الله. حلوه جدا. هي الحبايه بس هي طبعا بتتكلم عن نفسها. تمام. نخش بقى على البلح اللي هو اهم حاجه بتهم الناس. تمام. عايزك تقول لي من اقل حاجه كده وانت طالع. اقل حاجه كده يعني اقل سعر عندك كام؟ مثلا كان بيبتدي ب 24 مثلا. في بقى من 24 30 32 34 36 كل البلح قدام حضرتك اهو. طب افضل واحده؟ البلح كله عندنا السنه دي فعلا زي الفل. كل البلح زي الفل. في حاجات 28 جنيه برضه وراك اهي، وحاجه ثانيه ب 36 جنيه. ادي البلح 36. ده 36 28 وده بقيتهم بقى 32 34 36 نفس الكلام 32. حاجات كتير بقى، يعني ممكن اعلى حاجه 40 جنيه. ورينا كده بالحام 40 كده. دي ب 40. دي افضل حاجه. ده ايه دي؟ نوع ايه؟ هو كله بقى ايه البلح. انت عارف البلح بيجي منين؟ يعني مصري كله اسواني مصري افضل جوده. البلح بتاعنا تمام. طب نخش على قمر الدين 38. قمر الدين بقى كله اهو. قول لي بقى المصري والسوري وقول لي اسعاره. يعتبر كل قمر الدين اللي عندنا دلوقتي سوري. كله سوري. هو الاحلام تمام ب 40 جنيه. وفي الكيلاني تمام. في بقى الكيلاني هو ب 22 جنيه. 22. عندنا ايه ثاني؟ تبارك. في تبارك بسم الله الرحمن الرحيم. فين قمر الدين تبارك يا شباب؟ خلصان. تمام. يعني نقول مثلا ده بكام تبارك؟ تبارك اهو موجود. هي قمر الدين تبارك 25 جنيه. 25. تمام.
مش ولا اضعية مختلفه؟ في بقى، ما هو في يوسفي وكان في مانجا بس بيخلص طبعا. الحاجات دي خلصت عشان رمضان. تمام. نطلع بقى للقرقسوس، بيهم ناس كتير بتسال عليه. سريع التحضير. تمام. وكان في كركديه برضه سريع التحضير، بس كل الحاجات دي خلصانه. كل سعر القرقسوس كام؟ 25. 25. ده وزنه قد ايه ده؟ الوزن بتاعها يعني ممكن 150 جرام. نطلع بقى للتين. ده التين. التين النادر ب 26 جنيه. 26. تمام. وده تمر هندي الاحلام. تمام. ب 28. ده سريع ولا عادي؟ ده سريع. ده برضه ده بيتحضر على طول، لان برضه مش زي البودره قصدي. لا مش زي البودره. ده طبيعي. تمام. ده تمر هندي طبيعي بيتبل ويتعمل على طول، حاجه زي الفل برضه، تحفه جدا. تمام. الناس كلها بتيجي تسالنا عليه. نخش بقى على المشمشيه والقراصيه قول لي بقى نبدا بايه؟ المشمشيه فين المقاس الثاني يا منور؟ ماشي. طيب. هات يلا المقاس الثاني بسرعه. ده مقاس رقم 4 ده ولا كام؟ ده دي المشمشيه رقم، دي مقاس 4. دي مقاس الدنيا الحمد لله خلصانه 6 ثواني وهتطلعوا واحده غيرها. مقاس 4 بكام؟ مقاس 4 ب 100. مقاس 2 ب 115، بس ثانيه واحده يطلع لك واحده غيرها. ماشي. القراصيه بس اهي اتفضل. 74 جنيه. القراصيه كمان 74 ان شاء الله. حبايه نظيفه جدا ان شاء الله. طيب الزبيب بقى قول لي انواعه. ده زبيب ايراني. ايراني ب 65 جنيه. ده بيبقى افضل حاجه في السوق الايراني. بص الحبايه. دي باينه جدا. زبيب مصري. تبارك ب 42 جنيه. 42 جنيه. جمل. عين جمل بقى مقشر. جمل مقشر. تمام. ب 165 جنيه. ب 165. بندق مقشر. بندق مقشر 160. 160. تمام. ولوز 130 جنيه. 130 جنيه. فستق 250. 250. كاجو امريكي برضه سعره كام الكاجو؟ 220. 220 جنيه. وعندنا جلاش وعندنا سمبوسه وحاجات بقى فريشات. السمبوسه سعرها كام؟ 15 والجلاش ب 7. 15 ده علبه بتبقى وزنها قد ايه؟ نص كيلو. 15. وايه تاني؟ الجلاش ب 7 جنيه. والجلاش ب 7. وتانا. احنا طبعا ده عشان احنا في موسم رمضان، فالناس كلها بتشتغل على السمبوسه وعلى الجلاش. الجلاش ده اللفه ب 7 جنيه. ب 7 جنيه. تمام. نص كيلو بالظبط. نص كيلو. وده برضه السمبوسه ايه؟ تمام. نص كيلو برضه. نص كيلو. تمام. نخش بقى على العصاير. قول لنا كده ده ايه اول حاجه؟ 9 اطعم عصاير. 9 اطعم. من نفس النوع اللي احنا فيه ده. اسمها صوص. 9 اطعم. عندنا البرتقال واليوسفي والاناناس، التفاح الاخضر، التفاح الاحمر، توت بري، التوت الازرق، مانجا وبرتقال. تمام. الكيس وزنه قد ايه وبكام؟ 2 كيلو. 2 كيلو ونص ب 70 جنيه. 70. 2 كيلو ونص ب 70 جنيه. وعندنا سايب برضه من ان احنا بنبيع ده كده. اكياس وبتبيع سايب. في ناس بتبقى عايزه الكيس، في ناس بتبقى عايزه ايه؟ السايب بقى الكيلو بكام؟ ب 32. طب ناخد فكره برضه عن السايب. يلا السايب بقى بكام؟ الكيلو ب 32 جنيه. الكيلو ب 32. حسب بقى اللي عايز ياخد. تاخد زي ما انت عايز، تاخد ربع، عايز تاخد نص، زي ما انت عايز. خد اللي انت عاوزه. تمام. كل حاجه موجوده. قول لي بقى كده اوزان، يعني مثلا العلبه غالبا قد ايه؟ 200 جرام. 200 جرام توم. خلاص. قول لي اسعار بقى على طول. يعني مثلا الدروبس ده دروبس شوكليت شيبس. تمام. العلبه بتاعته ب 15 جنيه. في منه البني والابيض، وفي منه بقى او زي مانجا، تفاح، فراوله، كل ده موجود. تمام. ده ب 15 علبه ب 15 جنيه. 15 جنيه. تمام. العلبه الصغيره بتاعتها مثلا 100 جرام او تمن بالظبط ب 9 جنيه. 9 جنيه. تمام. في الدروبس بتاعه الكبير او حبايه الكبيره الاكبر، كريسبي ابيض وكريسبي بني كبير، وعندنا كريسبي بني صغير وكريسبي بني ابيض صغير برضه ب 15. كل ده ب 15 جنيه. تمام. عندنا بيرلز، حاجات لتزويق التورت، وسبرينكلز برضه تزويق التورت. العلبه بتاعتها ب 9 جنيه. في حاجات ب 9 برضه، حاجات ب 15. ده كريسبي برضه الوان برضه ب 20. في حاجات ب 15، في حاجات ب 20 جنيه. هو الميزه ان هي في دايما انا بقول للتجار ان هم افضل حاجه ان انت تعمل علب بسيطه للشخص البسيط. يعني مش لازم ان انا اخش اشتري حاجه كبيره عشان حاجه بسيطه. واحد هيعمل عيد ميلاد بنته مثلا، وعايز هيعمل تورتايه واحده فعايز كميه، فهيلاقي الاول 100 جرام. تمام. في بقى دي حاجات جيلي تلميع اهو ما فوق كل ده. تمام. جيلي تلميع عشان تلميع برضه التراب. اطعمه مختلفه بقى. في منه شوكولاته، في منه الشفاف الاول. تمام. في منه الشوكولاته، في منه الفراوله، في شفاف بارد، وفي دي مربى حليب. كام سعره؟ كل ده 15. 15 جنيه. كل ده 15 جنيه. تمام. عجينه السكر بألوانها كلها، دي كل الالوان بتاعتها. تمام. اسعارها ايه؟ 11 ونص. 11 ونص. طيب ننزل تحت بقى شويه كده. تمام.
قول لي بقى من اول هنا كده. دي شوكولاته زي الكيت كات. تمام. برضه العلبه بتاعتها مثلا 125 جرام 120 جرام كده ب 15 جنيه. دروبس برضه كبير ابيض. ده اوريو بتاعنا مصنعنا، مصنع هابي ميكس بتاعكم ده؟ بتاعنا احنا مصنعنا. برضه العلبه بتاعته ب 15. تمام. دروبس برضه كتير. مارشميلو مغطس شوكولاته 15 برضه. تمام. اوريو كريمه برضه ب 15 جنيه. 15. ده فلوكس برضه مصنعنا، اوريو مغطس ابيض برضه مصنع. ده اللي هو شوكولاته بيضاء. مصنع هابي ميكس ده مغطس ابيض 15 برضه. 15. طيب تمام. فلوكس متغطس فراوله برضه ب 15 جنيه. ابيض فلوكس متغطس ابيض 15 جنيه. 15. الويفر العادي في منه اطعم بقى كتير، في منه اشكال والوان كتير. تمام. في منه دول اسعاره 15 ده ب 10. ب 10. تمام. تمام. في الفارماسي ده برضه بتاع تسويق الشرط. في منه الشوكولاته. الفارماسي ده اشهر حاجه. الشوكولاته، وفي منه الفارماسي الالوان. العلبه ب 9 جنيه. تمام. 200 جرام برضه. الفواكه المسكره دي برضه الحاجات اللي بتزوق بيها بتتحط على التورت. كريز طبعا. تمام. كل الناس عارفاه. كريز احمر العلبه بتاعته 15 جنيه. الفواكه المسكره العلبه بتاعتها ب 10. انا شايف ان هو اسعار كلها في المتوسط. اي حد يقدر يشتريها. لو واحد عايز علبه بسيطه يزوق حاجه بسيطه ممكن ياخد اللي هو عايزه ويشكل اللي هو عايزه. طيب في مشكل ولا مفيش ولا كل حاجه مختصه ببعضها؟ لا هي كل حاجه مختصه ببعضها. يعني مفيش علبه مثلا مشكل؟ لا. يبقى ما كذا حاجه مع بعض؟ مفيش. انما كل حاجه لوحدها. وكل العلب متاحه وموجوده. تمام. خش على الشوكولاتات بقى وقول لي كده كل حاجه واسعارها، لان احنا في رمضان وداخلين على العيد طبعا. العيد هو موسم الشوكولاته طبعا. ودي بقى برضه مش التشكيله اللي احنا بننزل بيها طبعا في العيد. في العيد ليك شغل تاني. طبعا في شغل زي دي قبل مرتين مثلا ولا حاجه. تمام. دي شوكولاته مثلا باللبن كوبرتينا. تمام. الكيلو بتاعها ب 55 جنيه. احنا خلينا نتكلم اول حاجه ان الجوده اعلى حاجه. كوبرتينا. تمام. يعني الشوكولاتات هنا الجوده بتاعتها افضل حاجه. طبعا. طيب احنا قلنا اول حاجه هنا شوكولاته لبن 55. 55. تمام. في بقى الشوكولاته ترافل طبعا دي بيبقى فيها مثلا 4 انواع. دي مثلا الشوكولاته كده في كوفي كراميل وفي فراوله وفي كذا طعم طبعا، بس هم طبعا دلوقتي لسه الحاجات هتيجي تاني. تمام. هي ب 58 جنيه. 58. في دي برضه كوفرتينا روشيه بندق. تمام. في بندق منها وفي لوز سعرها 85 جنيه. 85. بس دي حجمها كبير شويه. غير الباقي كله. دي فيها مكسرات، دي فيها بندق. تمام. دي شوكولاته جامي صوابع بني ب 72 جنيه. 72. تمام. دي صوابع بقى برضه نفس الكلام، في منها البني وفي منها الابيض. دي ابيض، دي البني بتاعتها. تمام. دي كوفرتينا كوبريت ونفس السعر. ده دول 72 جنيه. تمام. دي كوفرتينا كوبريت الويفر اللي هو بسكوت بالشوكولاته. ايوه. تمام. ثمنه كام؟ 48 جنيه. 48. دي حاجه اسمها باولا جوز هند. هند. الكيلو بتاعها ب 55 جنيه. تمام. دي بقى اختراع حاجه جديده بتاعت المصنع برضو بتاعنا. ما نشوفهاش برضو دي. دي لسه جديده، لسه ما شفتهاش انا قبل كده. دي اسمها بليسيزا اهي. دي كنافه بالشوكولاته. تمام. لسه حاجه جديده سعرها 72 جنيه. دي حاجه عشان رمضان بقى. ايوه بالظبط. ب 72 جنيه. في بقى ملبس زبده ب 50، وفي ملبس قهوه اللي تحتيها برضو ب 50 جنيه. دي برضو دي حاجه برضو معموله جديده بس كون المارشميلو برضو ده بتاعنا احنا انتاجنا. برضو الكيلو بتاعها ب 72 جنيه. تمام. دي برضو حاجه بتاعتنا باولا زداني بالشوكولاته. الكيلو بتاعها ب 55 برضه. يعني هابي ميكس شكل السنيكرز شويه كده. ايوه نفس هي شبه السنيكرز بالظبط ونفس الطعم. سوداني. دي بكام بقى؟ ب 55. 55. تمام. في بقى ده كريسبي جوز هند. تمام. ده سعره كام؟ 58. 58 جنيه. في بقى البينك بوي. البينك بوي دي بتجيب الكيلو بتاعها وطبعا بتتباع بالقطعه. طبعا كل الحاجات دي اصلا بنبيع منها كده، اللي عايز ياخد ده ربع كيلو عايز ياخد بالقطعه نفسها الواحده بياخد اللي هو يعني مثلا متوسط القطعه بكام مثلا؟ متوسط بجنيه ونص. جنيه مثلا. هو اقل حاجه فيها سعره كويس. هو يعني مفيش اقل من كده. لا مش ده الركن بقى بتاع عيد الميلاد. بمناسبه عيد الميلاد بقى الحاجات دي بتهم ناس كتير. كل الحاجات بتاعت وبعدين دايما يعني انا مثلا واحد من الناس كنت عايز اجيب حرف وكنت عايز اجيب رقم، كنت بفضل الف عشان اعرف. لا باب البحر هنا في كل حاجه لعيد الميلاد. تمام. قول لي بقى اسعارها ايه؟ الحروف مثلا والارقام. في مثلا حروف روم
تمام. الحروف دي بتتلزق على الحيطه، بتتلزق على الحيطه تجمع اسم، تجمع الاسم تمام. وبتتلزق على الحيطه ب 5 جنيه الحرف. 5 جنيه حروف وارقام، تمام. حروف منها وفي ارقام. في برضو الهيليوم، بلالين هيليوم، تمام. البلالين هي كلها موجوده دلوقتي. في حاجات برضو ناقصه بس هتيجي، البالونه ب 20. تمام. في بقى ليد شمع، كل حروف برضو ارقام ب 5 جنيه. 5 جنيه حروف حرف او رقم ب 5 جنيه. حرف والارقام 5 جنيه. تمام. في بقى بلالين عاديه ساده، وفي بلالين اشكال. الشمع بقى شمع متنوع، شمع كتير، اشكال كتير، كل الانواع. صواريخ بتتحط في التراب اللي هو في نص التورته ده من شراب. ده سعره كام؟ هي في ب 10 في 15 وفي ب 20. من اول 10 جنيه. من اول 10 جنيه. الوشوش بقى؟ الوشوش برضه في الوش ب 3 جنيه. تمام. الماسكات بتاعت الاطفال برضه قول لنا كده، عشان في ناس برضه الادوات دخلة العيد والحاجات بتاعت العيد والكحكه والبسكويت، والناس بتلف عشان تشتري منين. بالظبط. قول لي بقى انت سهلها على الناس وقول لي الاسعار ايه وكل الحاجات اللي موجوده عندنا دلوقتي. بس في طبعا حاجات بتيجي على قبل الشغل بتاع العيد. تمام. الكحك والبسكوت، المكبس بتاع البسكوت، الحاجات كلها بتاعت الكحك والبسكوت بتلاقيها عندنا هنا. مع ستانلس، مع بلاستيك، اكياس الحلواني، البلاستيك والقماش والسيليكون، كل ده موجود. يعني انا مثلا كوالدتي ووالدتك بيحبوا يعملوا انت عارف كحك والبسكوت في البيت زي زمان، لو عايزه كل الحاجات، انت عارف الحاجات دي نادره انها تلاقيها، اي حاجه هتلاقيها موجوده. كل حاجه موجوده في تجهيزه للكحك والبسكويت، كل حاجه موجوده عندنا. طيب في اخر الحلقه احنا متعودين ان المكان بيقدم هديه للناس اللي هتشوف الحلقه. قول لي باب البحر النهارده هيقدم ايه للناس؟ ده الفانوس بتاع باب البحر اهو، نفتحه بقى مع بعض. ده فانوس رمضان. ده فانوس رمضان. تمام. نوري الناس اللي فيه. في قمر الدين، لفه قمر الدين الكيلاني. لفه قمر الدين الكيلاني انضف حاجه طبعا. في كركديه، ده حوالي قد ايه؟ نص؟ دي يعني ربع كيلو مثلا. ماشي تمام. في جوز هند خشن، في فستق امريكي، في ده عصير سورس، تمام. نشا سوداني، تمام. في كاجو، تمام. زبيب، لوز حصى، تمام. عين جمل حصى، تمام. ارجوسوس، قراصيا، احنا في التين، تمام. في مشمشية، بندق حصى، وبلح. واهم حاجات بلح طبعا، اهم حاجه في رمضان لفه بحر. تمام. طبعا انا في رايي يعني الفانوس ده ممكن يكون من افضل الحاجات اللي بتتقدم، او افضل مكان صورت معاه وقدم هديه للعملاء بتوعنا. تمام. قول لي لو انا بقى جاي وعايز اشتري الفانوس ده هشتريه بقى، تمام. سعره كام؟ ده الفانوس ده موجود عندنا احنا في حوض البحر بتاعنا. تمام. ب 20 جنيه. 20 جنيه 20 جنيه. طيب بالحاجه ولا من غير؟ لا بالغير. لا بالحاجه بقى. بالحاجه بقى بتاعته حسب المكان. هتوزن بقى. بنوزن تمام. الحاجه كلها وبنحطها بقى في البوكس نفسه. بنوزن يعني لو انا جاي عايز اخد هديه لحد لخطيبتي مثلا، تمام. عايز اخده لها في الفانوس هو ده، معمول ده عشان خاطر المناسبات. الفانوس ده ثمنه 20 جنيه. 28 هنقي بقى كل اللي انا عايزه، كل اللي حضرتك عاوزه بتنقي كله وبنوزنه، وبعد كده بنحطه في جوه الفانوس بحيث تبقى الهديه كويسه. وانا رايح. تمام. احنا النهارده في نهايه البرنامج ده نشكر محل باب البحر ان هو ادانا الفرصه ان احنا نصور معاه، وان هو ادى تخفيضات كويسه لعملاء شبرا الخيمه وادى هديه كويسه. وان شاء الله يكون لنا لقاءات تاني في العيد ان شاء الله وموسم العيد، وان شاء الله يكون لنا لقاءات في اماكن تانيه كتير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.